قانون حيازة الكلاب الجديد. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. متابعينا الكرام، أهلا بكم. قبل ما نبدأ أدعوكم للاشتراك في قناتنا بالضغط على زر الاشتراك الأحمر الموجود أسفل هذا الفيديو لكي يصل إليك كل جديد ومفيد في الشأن المصري في شتى الموضوعات. نتعرف اليوم على مشروع قانون حيازة الكلاب، هيكون بترخيص وهيكون في غرامة لمن لم يرخص. تعالوا نتعرف على التفاصيل. الأول، عقوبة عدم الترخيص أو امتلاك كلب بدون ترخيص. هنا القانون هيكون سن عقوبة هتكون حبس مدة 3 شهور لا تقل عن 3 شهور ولا تتعدى سنة، وغرامة لا تقل عن 50,000 جنيه ولا تتجاوز 100,000 جنيه، أو بإحدى العقوبتين، يعني يا إما الحبس يا إما الغرامة. يعني الحد الأدنى للغرامة 50,000 جنيه والحد الأدنى للحبس 3 شهور. أيا من العقوبتين، ممكن يبقوا الاثنين معا أو واحدة منهم. نشوف بقى ضوابط حيازة الكلب. أول حاجة لازم تاخد ترخيص من مديرية الطب البيطري التابعة ليك. هتستلم لوحة معدنية هتثبت في رقبة الكلب بصورة دائمة، زي كده طوق هيكون فيه رقم معين لازم يكون موجود في رقبة الكلب. كمان لو خرجت بالكلب للتنزه لازم يكون على فمه يكون مكمم ومقيد. كمان لازم يكون صاحب الكلب عمره لا يقل عن 16 عام. يبقى في 3 شروط ان انت تاخد ترخيص من مديريه الطب البيطري. ان انت في حاله خروجك لازم يكون الكلب مكمم، ويكون في رقبه الكلب في طوق معدني بصوره دائمه، ولازم سنك لا يقل عن 16 عام. دي بقى العقوبات اللي هي في حاله عدم الترخيص. كمان في عقوبه 10 سنوات إذا أفاض الاعتداء إلى عاهة مستديمة. لو الكلب بتاعك سبب عاهة مستديمة لأحد الأشخاص، هنا هتكون العقوبة 10 سنوات ليك. وإذا مات الشخص، حصل لا قدر الله حالة وفاة نتيجة لعضة كلبك، في الحالة دي هيكون السجن المؤبد. لا تنسى الاشتراك في القناة ليصل إليك كل جديد.